السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، كيف درتو؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كيف ما حكيت لكم عليه شي شويه الاخت احلام والاخوان. انا واحد الانسانه مغربيه اختكم اللي جيت من المغرب كاي شابه طموحه وكتقول نمشي لاوروبا. ماشي غير الشابات حتى الشباب تا هما كيقولوا الحلم ديالهم انهم يمشوا لاوروبا، واخا كتكون الوضعيه ديالهم مزيانه وكتكون المهم بالنسبه لهم اوروبا راه شي حاجه يعني هي المبتغى ديالهم. فاخوتي شاءت الاقدار وشاءت الظروف انني نجي لاوروبا كيف ما حلمت بها من انا صغيره. كلشي الحباب، كلشي العائله رحبوا بيا، مرحبا بك هادي. ولكن اخوتي راه الدوام هذا وبنادم تيتغير مع الوقت، وما كيتبقاش ديك العائله اللي فاش كتجي عندك في العطله وكترحبي بها وكتديريها فوق الراس وكلشي. فاش كنجيو عندهم حنا لهنايا كنلقاو كلشي مبدل، وكنلقاو بزاف المسائل، الوراق ما تصاوبوش وما يمكنناش نصاوبوا الوراق، والخدمه ما كايناش. توحشنا، توحشت دارنا، توحشت امي وبا، بغيت نشوفهم. الوضعيه ما تسواتش. انا بغيت هاد القناه هادي تساعدوني فيها وتدعموني، على الاقل يكون واحد المدخول شهري عندي. خوتي خواتاتي، وانا كنعرف المغاربه هما الشهامه وهما الكرم والجود تبارك الله عليهم، ما نحتاجش نشكرهم. ما غاديش نكثر عليكم خوتي خواتاتي، لان انا من طبعي ما كنهضرش بزاف وما كنكثرش الهضره. ولكن حتى الاخت احلام قالت لي خصك تبقاي تهضري في الفيديوهات ديالك باش تعرفي راسك شويه على الناس ويتعرفوا عليك ويعرفوك شكون نتيا، ومن خلال شخصيتك يعني تدخلي لهم في خاطرهم ويدخلوا عندك ويتابوناو عندك. وانا الا لقيت الاقبال على هذا الفيديو اخوتي اخواتاتي درتو غير تجربه ونهضر فيها على راسي. واذا كان اخوتي الاقبال ودخلتوا عندي وتفرجتوا في الفيديو وطلعوا المشاهدات، راه غنبقى ندير لكم فيديوهات يعني كل حلقه، كل مره ندير لكم واحد النبذه على الحياه ديالي من الاول حتى الاخير. حنا الحمد لله حنا مغاربه يعني نفس الظروف كنعيشوها كاملين، ما كاينش اسره كتختلف على اسره. عشنا نفس الطفوله، عشنا نفس الشباب، يعني ماشي شي حاجه خارقه للعاده. فالاقليه هي عائلات اللي هي تربات في البطح والتراف وصيفطوا ولادهم يقراو في اوروبا كيف ما كتعرفوا داكشي. ولكن اكثريه عائلات متوسطه، ما عندهمش وما خصهمش، لكن تيبقى دائما الطموح ديال الشباب انه يمشي لاوروبا. ويا ريت يا ريت يا ريت هاد الشباب يتصنتوا لنا حنا اللي دابا في اوروبا. وبالاخص انا نهضر على نفسي، لان ربما كنهضر نيابه على بزاف ديال الاخوان والاخوات اللي هما في نفس الوضع ديالي انا، وكنمثل لهم بصوتي وكنقول لكم راه ماشي اوروبا هذاك الحلم اللي كتظنوا اخوتي اخواتاتي. راه ملي تقدر تبات في الزنقه، راه ما كاينش اللي يدخلك، راه ما كاينش اللي يعطيك حتى كاس الماء تشربو. وبالاخص في هاد الظروف هادي ديال الكوفيد ديال الفيروس وديال يعني الناس ما غاديش يدخلوك لديورهم، ما يدخلوكش على ولادهم. اللي فويي عمرو ما بقاوش كيقبلوا، ولاو كيصيفطوا الدراري اللي مينور كيصيفطوهم بحالهم لبلادهم، كيصيفطوا اللي ما عندوش الورق حتى هو كيصيفطوه. القضيه يعني القضيه ولات ماشي داكشي اللي كتحلموا بيه، وماشي داكشي اللي كيقولوا لكم راه مشى لاوروبا وجمع الفلوس ودار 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 ودار. داكشي كله ما كاينش. كاين كاين الزواج المختلط، ربما البنت تلقى شي قاول يتزوج بيه ولا شي حاجه، ولكن الزواج المختلط عنده المشاكل ديالو حتى هو. وكتشوفي راسك انتي مسلمه والسيد كاثوليكي وتعيشي في الحرام، واش ما بنادم ما عارفش راسو فوقاش غادي يموت. كتفكري في الاصول ديالك، كتفكري في واش غتولدي وليداتك كتولدي يعني غير مسلمين، لان اللي غادي يتبعوا لباهم ما غاديش يتبعوا لامهم. كاين اللي داروها وندموا في الاخر، كاين اللي والطبع ديالهم ماشي هو الطبع ديالنا. راه ما كينجحش داك الزواج المختلط اخوتي، راه اكثريه كيسالي بالطلاق ولا المليبسي ولا ديك شد لي مقطع عليك ولا
كيبقى اما هو ما كيخليهاش تشوف ولادها ولا هي ما كتخليهش يشوف ولادو، بالاخص الا كان عندهم الدراري كيبقاو الدراري هما الضحيه. كتمشي كتبغي تخدمي ما كتلقايش كيفاش ديري تخدمي، هنا ما كيبغيوش يخدموا بلا اوراق، كيخافوا لان هما كيطبقوا القانون بزاف بزاف بزاف. تيقول لك الا وقعت لك شي حاجه في الخدمه وانت ما مسورياش وما عندك لا اوراق لا والو، الباترون هو اللي كيمشي فيها كيسدولو، الا عنده شي محل كيسدولو، الا عنده شي فلاحه كيسدوها له. المهم واحد لاموند، واحد الخطيه اللي هي كبيره بزاف اللي كتخلص. فالناس ولاو كيتفاداو هادشي، الا الاقليه اللي كيكونوا ما كنهضرش على الكوار، العرب كاين اللي كيخدموا في النوار، ولكن الكوار ما كاينش كاع بتاتا، ما كاينش. خوتي خواتاتي، كنشكركم على الدعم اللي دعمتوني فيه في الفيديو الاول ديالي والفيديو الثاني. فانا داكشي اللي كان كنحطو لكم يعني كنتعاون. لقيت هاد السيده هادي الله يجازيها بخير، ربي هو اللي غيجازيها، يعني هذه اخت نزلها لي ربي من السماء. وهذا نورمالمون هكا خص يكونوا كلنا المغاربه نكونوا متحدين بحال هكا، ونكونوا في اوروبا كنلقاو التركيين متحدين بزاف بزاف بزاف. علاش حنا هكا العرب يعني المغاربه، باش كنهضر على المغاربه كنهضر على التوانسه والجزائريين والمغاربه، علاش ما يكونوش حنا متحدين؟ وعلاش ما نكونوش حنايا؟ عاودوا لي على واحد السيده كانت حتى هي كانت في نفس الوضعيه اللي بحالي. انا صار لي عندي، انا لقيت هاد السيده هذيك البنت مسكينه، بقاو تيقولوا شكون غيديها، شكون غيدخلها، شكون وفي الجامع في المسجد تصوروا ليا مسكينه مرا لا حول لها ولا قوه. والبرد عرفتي راه عندنا واحد 5 ناقص 5 ديال درجه الحراره، والبنت مسكينه شكون غادي يقبطها ويمشي؟ كانوا غير رجال كيصليو مساكن، وكل واحد تيقولها لواحد وشي تيقولها لشي، وكلشي رجع للور، لان يتم دخل مرا على مرتو تقول له شكون هادي، منين جبتي هادي، صدق في سين وجيم، هو باقي مسكين يدير غير خير. ما بقات ديك البنت هكاك مسكينه تعيطات، ما عرفتش لمن عيطات وجاو داوها وشوف عاوتاني هادوك واش غيشدوها ولا ما غيشدوهاش، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. خوتي خواتاتي، كنوصيكم الا ما جيتوش في وضعيه اللي تكون يعني قانونيه وتكون شرعيه، فلا داعي ان بنادم يجي ويبقى يتمرمد، راه ما يلقى لا خدمه لا حتى شي حاجه، وماشي حتى الخدمه. يعني في المغرب راه كاين بنادم ما خدامش وعايش بقدرة الله، عايش ها هو عند اختو، ها هو عند اموها وعند خالتو، ها هو. ولكن هنا خوتي راه كيوليو حتى المغاربه راه كيوليو في شكال، تيولي كاس د الماء تيحسبوا عليك، كاس القهوه تيحسبوا عليك، البلاصه فين كتنعس تيقولك ما كاينش فين تنعس، تيولي يحسب عليك البلاصه والوقت والساعه. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. شتي الكوار هنايا شنو تيقولك المغاربه خصك تعرفوا في المغرب قبل ما يجيو لفرنسا، اما الا جاو لفرنسا ما تيبقاوش مغاربه. ما كنهضرش على كل شيء وما كنعممش اخوتي، راه ما كنعممش، راه كنهضر يعني نسبه، يعني هذه فئه نسبويه ماشي، لكن كاينين وبحكم التجربه. هادشي ما كنقولوش من فراغ، تنقولوا من انطلاقه ديال التجربه ديالي اللي شربتها واللي دزت منها واللي مريت منها، واللي العائله يعني لدرجه انهم ما كيجاوبوش في التليفون. صورة خوتي ما كيجاوبوش في التليفون، تيخافوا انني نقول لهم غنجي عندكم. يعني البنات فاش كتعيط له ما كيجاوبش في التليفون وعارفك انت بنت اختو ولا بنت خوه ولا ولد خوه ولا ولد اختو، ولا كاع حتى بنت اختو حتى اختو ولا حتى اختو كاع، وما كتجاوبوش. يعني راه ما باغيهاش تجي عنده. اخوتي راه ما تتبقى لا خا ولا والو، راه هادي حكم التجربه اللي تنعاود لكم عليها. وكل مرة كما قلت لكم إلى عاونتوني وساندتوني وكثرتوا لي المشاهدة فضلا وليس أمرا، راه غادي نحاول كل مرة نحكي شي شوية على حياتي ونعاود لكم فين وصلت التطورات ديالي وفين وصلت، واش افونسيت شي شويه، واش لقيت شي مخرج كيفاش ندير الوريقات، واش نعاود لكم على كل شيء خوتي. وحتى شي اداره لا مشيت لها ندير لكم لايف ونقول لكم ها فين غادا اليوم، ها شنو غادا ندير، ها شنو غادا ندير، وندير لكم لايف ونشارك معكم حياتي خوتي. راه ما عنديش شي حاجه نخبيها عليكم، وانتم السند ديالي وانتم الركيزه ديالي اللي كنعكز عليها، فما تخذلونيش وما تخويوش بيا. وتنقول لكم
حتى الفيديو واحد اخر بحول الله. خوتي خواتاتي دمتم